الله يخليكي، يعني انت اكثر وحده مزوقه في الدنيا هيك. برافو. جيد. نعم صح. لا اجابتك جيد. محمد محمد. ايوه ايوه ايوه. شكرا فيحاء. ايوه يا فيحاء، تحدثت فيحاء، تحدثت يا محمد، تحدثت عن الابداع اللي عندك. الابداع اجى لوحدك محمد ولا كان في ملحن ساعدك على الابداع، مصور، مخرج، فريق كان معك؟ اللي اخترع المكان اللي انت كنت فيه. برافو عليك. صح والله شاطرة والله. يا زلمة ديما مشروع مبدعة، هي مبدعة بس عيني مبدعة في عيني. الاخراج وفي السيناريوهات، ما شاء الله. وان شاء الله ما يكون بس في الاكل عشان انت هلا عايش في مدينة لحالك؟ وين هذا؟ انت مثلا عايش في تخيل مدينة يعني. لحالك. تفضل. كيف بدك تاكل اذا ما في خباز؟ يا سلام. كيف بدك تكوي اواعيك اذا ما في كوى مثلا؟ صح، لانه هو محمد كيف؟ ممكن عشان هيك. يجي على لبنان 12 ساعة مثلا، فيودي اواعيه كلهم على الكوي فجاة. صح. كلهم. عشان هيك احنا بنعرف دائما انه كل ميسر لما خلق له. صح. صح. وحتى في مثل حديث عام النبي، مثل المؤمنين نعم. في تودهم ونعم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. نعم، اذا العمل اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. تمام. فاحنا اذا كل واحد ميسر لشيء، لكن هذا الشيء بيكمل شيء اخر مثل ما تفضل محمد. مدينة فيها ناس. بدي اسال محمد عن فريق كره القدم.